كي تقفل 18 سنة ضربه واحدة تحس حياتك تبدلت، تحس بالمسؤولية والمشاكل راهم غير يزيدوا. اول مرة دير anniversaire وتتمنى ما تزيدش عام، ماذا بك تولي اللور. صحة، merci beaucoup، صحة. ايا bien، تسمى رايحين نقفلوا 18. انا رايح فين؟ صدمة كبيرة، صدمة كبيرة يا والقلب، صدمة كبيرة، صدمة كبيرة. من اليوم ما كاش مصروف، تروح تخدم. انا راجع تاني، انا مش هنساك ولا قلت انساك. كنت خير روحك كيما هذوك في les séries و les films، زعما عندك طونوبيل، تسافر وحدك في الخارج، وعندك appartement تسكن فيها وحدك، يا وتربح شعر. كي تقفل 18 سنة كاين غير شعر اللي يزيد ينوض لك في الجسم تاعك، هذا ما كان. وحب الشباب، حس روحك درت انجاز كي قفل 18 سنة في الجزائر ومازالك عايش. دير في بالك 17 سنة هو اخر عام تضحك من قلبك، 18 سنة هو سن الاكتئاب. déjà ينقصوا صحابك وما كاش يقول لك bon anniversaire، يبداو يحوسوا عليك العسكر. oui بالك صاحبي لي جو. السلام عليكم. حنا تاع الخدمة العسكرية راك قفل 18 سنة، روح جوز العامين. ها وطني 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 وطني. تولي تروح عند طبيب وحدك. السلام عليكم. جيت وحدك؟ ايه جيت وحدي. خلاص روح تريح في الكرسي مع ذوك المرضى دوك نعيطولك. انا jamais غبنتك، علاش هكذا ديريلي. تولي دير بطاقة تعريف وتخرج كيش copie في التصويرة، تولي تخرج جبل تاع كوارت، حتى ريحة تاع البلدية تلصق في نيفك. الحاجة الأولى اللي تخمم فيها كي تقفل 18 سنة دير ال permis. الرخصة جاهزة معايا، شدي الحزام فوق العباية، وانتي تخلي عينك على الرصيف وعين على المراية. R ترجعي و D سيدة، انت بهيم. بلا ما ننساو يجيك هذاك الشعور كي تجوز على ال CEM تاعك وتتفكر اليامات. حبس حبس، هذا ماشي ال CEM اللي كنت نقرا فيه. يا حسرة. ريح. انتم الزوج رفدوا محفظاتكم وخرجوا برا عليا. نروح نخرجوا. هيا. اسمع راني شريت بيتارة، وش رايك نرميو البيتارة في التواليت تاع البنات؟ يا فكرة شابة. اروح اروح اروح. هيا هيا هيا. ليت الشباب يعود يوما. الحاجة الوحيدة الشابة كي تقفل 18 سنة تفتح CCP وتدخل دراهم. السلام عليكم، جيت نخرج la bourse. اتفضل. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. Business money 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 business business business. ولا غير دراهم تاع الصح. او مليحة 18 مليحة la bourse. Bon طفلة كي تقفل 18 تولي ما تلبس كيما بكري وتبدا تستر روحها وتخمم ديال الخمار. يا حشمتوني، merci beaucoup، يعطيكم الصحة. Oh Allah the Almighty، إذا لحقت 18 مازالها célibataire، حس روحها فاتها train تاع زواج، زيد يماها تهبلها يقولها نتاجك تزوجو، وبنتي خاطيها شغل تاع الدار وما تعرفش وين طيب، والطفلة كل ما تكبر la voix تاعها تتبدل، تبدا تخشان، ما توليش كامل cute. Merci beaucoup، merci فرحتوني، يعطيكم الصحة. أنا كبرت دوكا وليت مرا. Déjà كبرنا. السلام عليكم. كيما راك طاقي كامل صحابك وصحاباتك يتفرجوا معاك هذا الفيديو، وطاقي اللي في عمرهم 18 17 سنة في les commentaires، même 19 سنة طاقيهم. وما تنساش تابونيني باش يلحقك جديد. هاوليك الانستغرام تاعي، abonner ولا غير sérieux abonner.